السلام عليكم. نحب نوصل صوتي للناس الكل. ولدي اش عمل فيا، ونحب نوصل صوتي لقيس سعيد. ولدي طردني من الدار، ولدي خرجني من الدار، ولدي قال ما راح من امي من الدار، ولدي خذا امه خطب الموبايل مراة باش خرجني انا من الدار. خرجوني من 5 ديار، ما عطونيش حتى ونسكن. يا سي قيس سعيد، ولدي عامل فيا ما يتعملش. ولدي قال لهم انا وانا ارتحت من امي، يا ربي كيما خرجني خرجه، يا ربي كيما قهرني يا قهره، يا ربي كيما شويني يشويه، يا ربي هو ومرته، يا ربي اني وراجلي لاباس علينا، يا ربي هو اللي طلقني من باباه، يا ربي خذ لي حقي منهم، يا ربي شو عملت لك؟ يا سي قيس سعيد، 47 سنة وانا نخدم، 47 سنة وانا نخدم، وخرجوني من داري، خرجوني من داري، حتى تمشي ما حبوش يعطوهولي. جيت اتكلم فيه قال لي المرة اللي جايتني باش تجيب لي غربانة ذهب، راه ولدي شويني في كبدي، فماش طفل يعمل في يما هكا، فماش طفل يقهر امه، فماش طفل يهد امه، فماش طفل يعمل في يما هكا. يا ربي اش عملت لك؟ يا ربي رزيتها منك، يا ربي كخلالي داري ولدي ومرته، يا ربي يخلي دارهم كيما خلوا لي داري. يا ربي يا سي قيس سعيد، حتى في الحاكم ما نجمتهمش يعطوا في الرشاوي، البلاصة نمشي لها يعطوا الرشاوي نخرج يدي على راسي. يا سي قيس سعيد راني مظلومة، يا سي قيس سعيد كان جيت كنسان نخدم 47 سنة 5 ديار، راني عندي دار منهم، راني عايشة معاهم كل عيشة، راني عايشة مظلومة. راه ولدي كان بيساعدني، ولدي حتى ساعة طرف فلوس ما حدش يعطيهم لي، ولدي عامل فيا ما يتعملش، ولدي يستعمل في كل شيء، ونقول لبابا راه ولدك هكا وهكا ما يصدقنيش. يا ربي اش عملت؟ يا ربي كان ما جوش بناتي وخويا اش يصير فيا، وكان ما جوش بناتي وخويا راني مطيشه في الشارع. يا ربي ليه؟ يا صحاب امين تفرجوا، تفرجوا امين اش عمل في يما، ليش عملت عندك يا ربي؟ وما طمعت بالله جيني يمين، اخي خرجني منها مين؟ قال لي يا خالي ما لقيت راحتك كيف جت امي. يا وليدي اش عملت لك؟ يا ولدي ما نطيب الفطور كمان كلمة كاملة مش نطيب. يا مين لك شويتني في الكبده يا مين؟ يا مين مانيش لايمه على باباك، لايمه عليك انت. يا مين انت اللي خربت لي داري انت ومرتك بالسحر. يا ربي ايش عملت تحت منك؟ يا ربي خرجوني في 70 سنة ما عملت شيء. يا ربي حتى رجلي حتى اعوذ بالله ما جاتش بيني وبينها. يا ربي ليه؟ يا ربي راني تعبت، يا ربي لي من نهار اللي خرجت من داري هذه حياتي، يا ربي راني كاريه بالغلا والكواه. يا ربي ليه؟ يا سي قيس سعيد عمل لي معاهم حل، راهم بالفلوس ما نجمت نوصل شيء، لي راني هربة لربي، لي راني خطيني، راه يمشي للحاكم يقول له ما تصليش اللي عملت لها عمرة، لي راني نصلي ونخاف ربي. يا ربي حسب الله ونعم الوكيل فيهم. يا ربي سلمت امري ليلك في عين ومرته، يا ربي سلمت امين ولدي ومرته في امرك يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي.